عليكم الخوت العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي افضل الاحوال. هانيين، عواشركم مبروضه مبروضه مبروكه مبروكه، ماشي مبروضه، مبروكه. ورمضانكم كريم. وخا راه تسالى خوتي العزاز، ما بقى فيه والو. حنا اليوم راه عندنا الليلة ديال 27، ما عرفتش واش اليوم ولا البارح. اليوم راه عندنا 27. المهم خوت، حنا دابا عاد كنوجدوا باش نفطروا، كنصايبوا العصير. الطبلة راه حطيناها، هذه الشوربة ديال العدس صيبتها لنا لاله رشيده، الله يحفظها ويطول لينا في عمرها. دابا راني كنوجد انا العصير، وجدت ال première mi-temps، العصير الاول، دابا العصير الثاني. راكم عارفين شوية ديال الحداكات وداك الشيء، وخليكم معنا باش تشوفوا الطبيله ديال الفطور تتوجد كامله. ومازال الفيديو طويل حيت كاينه واحد المفاجاة موجدها رشيده، قالت لك ما عرفناش شنو هي، الله اعلم. قلت لك بلاتي تتعرف، خلينا تنعرفوها وما تزابيوش، وخليكم معنا. Let's go. الله اكبر كبير اخوتي العزاز، راه عاد كتودن. بسم الله، نفرقوا الصيام اخوتي، بعدا نفرقوا الصيام مع واحد الجو الشتاء والجو زين. غا ديال شنو وجدت بعدا فطوري بعدا هو الاول على ما قبل ما تودن. نشوف واش بان لكم بعدا، باش ما تعرقش. باش تعرق كي غندير تشوفوها. بلاتي بلاتي نهز لكم الكاميرا تشوف. الشوربة د العدس بالحار، الله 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 الله، حارة واش من حاره. ايوا واش غنقول لكم اخوتي العزاز، بعدا فرق الصيام، الصوت ديال الاذان ها هو. بسم الله. خوت، اتاي marocain بنكهه تركيه، اتاي مغربي منعنع ولكن بتقاليد تركيه، ماشي 100% مغربي ولكن 90% حتى 80% مغربي. منعنع اتاي كدا وراك تم. خصو الشيبة. ما خصو الشيبه. المهم ندوقو بعدا اتاي. يلا ذوق، كي جاك الخصان؟ لا، اتاي مغربي. اتاي مغربي واخا ماشي المغرب. بنكهه ديال النعناع وداك الشيء. توحشنا اتاي، توحشت. هذا اصلا هذا اتاي كنجيبوه بحال واخا ديال الترك كان جاك بحال داك اتاي القافلة، بلا ما نديرو اشهار شي واحد، ولكن جاك بحال بلا ما ديريش فابور. فابور. والله العظيم توحشنا البراد. هذه هما الاجواء اخوتي العزاز، ها السفوف، ها مسكوته، القهيوه ها هي حدايا. وانتم اختي رشيده ما تقولوش ما مهلياش فريا. اختي رشيده والله الا مهليه فيا، وحق الله العالي العظيم. اختك اخويا. وحق الله، الله يحفظك اختي رشيده ويخليك قبل علينا اختي الخزان قبل. وحنا كندوزو الاجواء ديال 27 واجواء رمضانيه في تركيا بنكهه مغربية. ايوا واش غدير؟ اسره مغربية خص ضروري تكون شي حاجة اللي تكون هي مغربية، بحال السفوف، بحال المسكوته، بحال اتاي، القهيوه. ايوا خوتي فطرنا وسالينا ودابا جلسنا نتقهواو ونتهاودوا. ايوا والله حتى خوتي العزاز مازال الفيديو طويل، مازال كاينه واحد النكهة زوينة. الاصول المغربية. هذه مغربية bon. اشوف اللي وصل هذا الفيديو يحبس وما يكملش الفيديو، بلاتي قولوا لي شنو كاين في العشاء. ايوا انتم اخوتي العزاز باش ما تقولوش رشيده راه ما كاينش الحداقه، الحداقه وداك الشيء، عطاك الله الصحة. المهم خوتي العزاز، الرفيسه مغربية غناكلوها في تركيا. يلا خليها تتوجد كاملة وعاد. هانتوما خوتي العزاز، غير ما تقولوا رشيده ما حادكاش ولا. الرفيسه المغربية اسطنبول وفي تركيا غنضربوا الرفيسه. ايه سينقلبوا الكاميرا باش نهضروا مزيان. ها انتم اخوتي العزاز، ها الرفيسه، ها المريقه ديالها، ها انتم كلشي موجود، الخيرات. ها البيض ستيتو ستيتو، البيض ستيتو راه ما جبرتوش. دابا اخوتي العزاز جات المرحلة ديال التذوق، غادي نذوقوا ونعرفوا واش هاد الماكلة اللي طيبت لينا لاله رشيده وهاد الرفيسه كي المنظر كي الماكلة. بسم الله بسم الله. راه فيها الحلبة بعدا ياك؟ كاينه الحلبة. بسم الله الحلبة. بسم الله بسم الله. طبق. كاينه كاينه والله حتى كاينه، والله لذيذة، عطاك الله الصحة. والله العظيم اخوتي العزاز ماشي راه شوف انا عارف اني ملي كتعجبني شي حاجة رشيده كنقولها لك، كنقولها راه ما عجبتنيش، ولكن. بصراحة راه ما كتبانيش حادقه رشيد، حاقرينك دابا باليوتيوب، ما كتبانيش حادقه. المشكلة ما كتبانش حادقه، ولكن راه والله حتى كاين الحداقه، كاينه تبارك الله عليها وخلاص. صراحة ما شهيناكم في هاد الرفيسه، ما شهيناكم اخوتي، ولكن راه لذيذة. كم هي رائعة. الله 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 الله، توحشتها بصراحة والله حتى توحشت الرفيسه. شحال هادي ما كليتها، والله الا شحال هادي ما كليتها. هي خيرتني، قالت لي واش نديرو الرفيسه ولا نديرو ياش سكسو، قلت لها اللي بغيتي. قالت لي صافي نديرو الرفيسه، قلت لها سيري نديرو الرفيسه. زين شحال هادي ما كليتها وكتعجبني الرفيسه، ولكن شحال هادي ما كليتها. دابا دارت لنا الرفيسه وغناكلو، خليكم معنا حتى مور الماكلة ان شاء الله. كيقول لك اذا حضر الطعام لا تكثروا الكلام. شوف كنت كناكل بالفرشيطه، ولكن مع الرفيسه صراحة ليها الفرشيطه غتعذبني. ها باش ناكلو اخوتي العزاز الرفيسه، خاصك تاكل بصبعانك ماشي بالفرشيطه. هادشي ماشي ديال الفرشيطه، حنا ما مولفينش الفرشيطه، حنا مولفين تغماس، مولفين غمس. بسم الله. اليوم غادي ونحني ولك يا محمد. نعملو هكا. ما تطلقش دابا ياك، خصها شوية. الله. المهم الخوت حنينا بخور، وحنا رحنا في الليلة ديال 27. ايوا خوتي العزاز، الله يتقبل منا صالح الاعمال، والله يجازيكم بخير، والله يجعل هاد ليلة القدر مباركة علينا وعليكم، والله يرزقكم من حيث لا تحتسبون، والله يحفظكم لينا كما انكم نتوما السند والقوه ديالنا، وبزاف ديال الحوايج صارتوا معانا وبكيتوا معانا وفرحتوا معانا. سيروا الله يسهل عليكم دنيا واخره، والله يرزقكم الجنة، والله يحفظكم. وكذلك فرصة اخرى باش نشكروا اخت رشيده على الضيافة ديالها وعلى حشومه والله العظيم بالعكس والله حشومه. شكرا لك بزاف والله العظيم، بالعكس اختي الكبيرة. والله العظيم خليت اختي فاطمة الزهراء في المغرب ولقيت رشيده هنايا، الله يحفظها ويطول لها في العمر ويخلي لها الوليدات، وان شاء الله يكونوا ذرية صالحه باذن الله عز وجل، والله يصلح بهم. وشكرا لكم كذلك انتم على ال partage واللايكات والسند. تهلاو لي في الخزانة اخوتي، تهلاو لي في الخزانة، يستاهل. الله يحفظك والله. الا بصراحة رشيده مهليه فيا والله العظيم، ولا هي ولا تا بنيتاتها، يعني ما سخاوش بيا. كنقول لبنيتاتها مشي معايا كينوض يبكي ما كيبغيوش. وتا انا ما سخيناش بها، ولكن ضروري غتجي واحد الوقيته خصني نمشي بحالي. ما عندك فين تمشي. كتقول لي رشيده ما عندك فين تمشي مسكينه. الله يحفظك، الله يكبر بك حبابك، الله يحفظك. واول عيد، اول عيد غندوزو بلا موالين الدار. غندوزو مع اختك، غندوزو مع اختي رشيده، حتى هي غدوزو بلا موالين الدار، حتى هي غدوزو غير بوحديتها. غندوزو انا وياها العيد، ومازال غتشوفوا الاجواء ديال العيد ان شاء الله. عيد مغربي، شوف حنا غنديرو عيد marocain في تركيا، ما كاين ولكن اجواء العيد وداك الشيء كامل ان شاء الله غادي ندوزوه في تركيا هنا ان شاء الله باذن الله. الله يلحقنا لذاك النهار. وتحياتي لكم، وكان هذا هو اخر ديال الفيديو ديالنا. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم في رعاية الله وحفظه. ونخليو واحد الكلمة صغيرة لاختي رشيده تختم بها الفيديو. شي كلمة اختي رشيده بلا ما تباني، بلاش غا من تما شايفينك عارفينك بلا ما تبان. ما نبانش اصلا. يضحك. عواشكم مبروك اخوتي خواتاتي، وتحياتي لكم كاملين، والله العظيم نتوما بلا بيكم راه حنا ما كاين والو. بطبيعة الحال. وش نقول لك، الخزان اطيب خلق الله. الله يحفظك، الصراحة الله ماشي يحفظك. غايس كنقولها من عندها، ماشي هو ديال الفيديوهات وداكشي اللي كتشوفوه، ابدا ابدا، اصلا هادشي راه ما كايناش. واحد اخر الخزان، وعيتبدل وعيتبدل ويرجع احسن من الاول ان شاء الله. ان شاء الله. افكار يا رب. جديدة الحمد لله. وبزاف ديال الحوايج، وتهلاو لي في الخزان، والله يستاهل يستاهل يستاهل، تهلاو فيه باي حاجه. نتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو والكومونتيرات الزوينات هما اللي كيطلعوا الفيديو وعاونوا الخزان، والله يستاهل في اي حاجه، لا في ال super chat لا في اي حاجه، يستاهل الخزان. الله يكبر بك، وكذلك ما تنسوش انكم تدخلوا عند اختي رشيده للقناة ديالها. واخا راه دابا مازال كتحشم مع اسمالها، واش ولات كتحشم في يوتيوب؟ انا ما كتحشمش في التيك توك. اجيو عندي التيك توك، اجيو عندي التيك توك. نصيفطكم التيك توك، سيروا عندها التيك توك، راه رشيده اجيو بيوتي عندي التيك توك. انا ما بقيتش الله، يوتيوب. شم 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 با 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 با. هذه راه مش سميتهاش انا، هذه وحده اخرى اللي قلتي لي ما تديهاش. واره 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 واره، غنبخركم اخوتي. بخر المتابعين. الله، المهم خوت تحياتي لكم. اجيو عندي التيك توك، لا تنقولها لك، اجيو عندي. غتباني. بان. اجيو عندي خوتي للتيك توك، غتلقاوني في التيك توك. تدخلوا عند اختي انا رشيدة. رجعت تيك توك، حيت تيك الفيديو توكرز. القناة ديالي، مرة نبقى نحط فيها الفيديوهات بلوكات وداكشي، انا والخزان ضروري. والوليدات، وانتم مرحبا بكم عندي في التيك توك. الله الله الله، باغيك هاد البخور، بغاك. الله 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 الله. تبارك الله شي حاجة. الله الله الله، واعر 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 واعر. هذا راه البخور ديال السعودية، يجي من السعودية، من الإمارات. الإمارات.